يا سلام على كيكة الكاكاو لما نعملها في البيت في دقايق بسيطة ونزينها بطبقة من صوص الشوكولاتة أو بودنج الشوكولاتة. بيبقى طعمها ولا الجاتو. النهاردة هنعمل مع بعض كيكة هنحضرها في الخلاط عشان ما تاخدش وقت، تطلع معانا طرية جدا علشان هنسقيها بالحليب، وهنعمل لها طبقة من بودنج الشوكولاتة. مكوناته بسيطة قوي لكن هيطلع بطعم لذيذ جدا. هنزين ببشر الشوكولاتة، النتيجة هتطلع مبهرة بجد. مش هتشتري جاتوه بعد ما تجربي الكيكة دي. يلا بينا نبدأ ونسمي الله ونصلي على الرسول ونجيب الخلاط علشان نحضر بسرعة، وننزل بأربع بيضات وبعدها على طول كوباية سكر، وبعدها على طول كوباية إلا ربع حليب، ووراهم على طول نص كوباية زيت، وآخر حاجة معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة، ولو ما عندكيش تقدري تحطي كيسين من الفانيليا البودر. بس كده نقفل الخلاط ونشغل الخلاط من 3 ل4 دقايق، ونجيب طبق غويط وننخل كوبايتين دقيق. الأول هننخل كوباية واحدة، بعد كده ننزل بالتانية. الخلاط لازم نسيبه شوية حلوين كده شغال، تقدري تقفليه وتشغليه تاني علشان بس ما يقعدش فترة طويلة شغال ورا بعض لحد الخليط ما يبقى بلون فاتح وهش شوية. كده انا نخلت كوبايتين الدقيق، هبتدي احط معلقة كبيرة من البيكنج باودر، وبعد كده هنحط الكاكاو. نقدر نستخدم من معلقتين كبار كاكاو لتلاتة لأربعة، يعني زودي الكاكاو حسب ما انت بتحبي الكيكة قد ايه هي غامقة وقد ايه الكاكاو طعمه ظاهر فيها. انا استخدمت كاكاو اسباني خام طبعا، اللي هو الكاكاو المر. ولازم برضو نستخدم المنخل او المصفى علشان الكتل بتاعت الكاكاو ما تنزلش صحيحة مع الدقيق، ونبتدي لو في كتل ننعمها بالمعلقة. نخلط بقى الدقيق مع الكاكاو كويس قوي مع البيكنج باودر، وبكده عندي الدقيق بقى جاهز. خليط الحليب والبيض والسكر جاهز، ننزل بيه على الدقيق ونبتدي نقلب لحد الدقيق ما يختفي تماما. اول ما نبتدي نقلب بقى نشغل الفرن، ولو قبل التحضير طبعا هيكون افضل بكتير ان احنا نشغل الفرن قبل الكيكه ما تدخل ب5 دقايق. هنظبط درجه الحراره على 180. الكيكه عندي لازم تدخل على فرن سخن علشان تستوي كويس. لو انت عندك مروحه يفضل انت تشغليها، برضو هتديكي نتيجه كويسه قوي في التسويه. انا قلبت لحد الدقيق ما اختفى تماما. بعد كده جبت السباتولا علشان لو في جوانب من الدقيق ما اتقلبتش او في شويه من الدقيق في القاع بتاع الطبق ما دابوش كويس، فلازم نقلب الخليط كله كويس. بعد كده نصبه في القالب او في الصينيه. المكونات دي هتبقى حلوة قوي في صينية مقاس 30 او 32 علشان احنا مش عايزينها مرتفعة قوي. بعد كده نخبط الصينية خبطة صغيرة، هتلاحظي فيه فقاعات هوا على الوش، ده احنا عايزين نتخلص منها، فاخبطي خبطة كده بسيطة وندخلها الفرن. وبعد كده نبتدي نعمل بودنج الشوكولاتة او طبقة الشوكولاتة اللي احنا هنزين بيها، وهنحتاج لكوبايتين من الحليب. ننزل عليهم بشوية من السكر، شوية دول ربع كوباية أو نص كوباية حسب الرغبة. بعد كده هننزل بمعلقتين كبار دقيق، ونقلب الدقيق مع السكر مع الحليب لحد الدقيق ما يدوب تماما ويختفي كده، ما يبقاش ليه أثر خالص مع الحليب. ناخد المكونات دي ونرفعها على النار، نار متوسطة، ونبتدي نقلب بالمضرب السلك لحد ما الخليط عندي يبتدي يسخن. هنلاحظ ان هو تقل شوية، بقى عندي عبارة عن مهلبية خفيفة قوي. ننزل بمكعبات الشوكولاتة، هتنزلي بقى برضو بالكمية اللي انت عايزاه. احنا هنا مستخدمين دقيق وحليب فالخليط هيبقى متماسك شوية طبعا علشان الدقيق. فكمية الشوكولاتة هنا برضو هتديني سماكة اكتر للخليط اللي انا بحضره، وكمان هتديني طعم قوي على قد نسبة الشوكولاتة. يعني ممكن تستخدمي 4 مكعبات، ممكن تستخدمي 6 أو 8 أو 10 زي ما تحبي. ولو زودتي شوكولاتة اكتر الخليط هيبقى متماسك معاكي اكتر. نقلب على نار متوسطة لحد ما الخليط يبتدي يغلي كده، احنا عايزين الدقيق يستوي برضو. فننزل بمكعبين زبدة او مكعب واحد حسب ما تحبي. لو انتي ما عندكيش شوكولاتة فتقدري تستخدمي الكاكاو، يعني ممكن تستخدمي معلقتين او 3 كاكاو وتحضري الصوص ده بنفس الطريقة ونفس المكونات. الكيك عندي طلع من الفرن، قعد معايا 25 دقيقة بالظبط، وسبته في الفرن 5 دقايق، بعد كده طلعته. تمام، يعني انا طفيت الفرن بعد 25 دقيقة لان الطبقة عندي هنا مش مرتفعة قوي.
درجة الحرارة زي ما قلنا 180. حطينا الصينية على الرف اللي في النص والنار من تحت بس. الكيك سبته بارد تماما. بعد كده جبت كوباية حليب وسقيته بالشكل ده. توزعي الحليب على طبقة الكيك كلها. هتلاحظي ان هو معاكي طري جدا، هو طالع من الفرن طري مش ناشف، بس الحليب ده هيخلي طعمه جميل قوي وهيزيده طراوه. الصوص طبعا احنا حضرناه على النار وهو سخن، نجيبه كده على طول ونبتدي نوزعه على وش الكيك. لو سبتي طبقة البودنج اللي احنا حضرناها او الصوص ده اللي احنا حضرناه يبرد، مش هتعرفي توزعيه لان هو هيتماسك بسرعة. فزي ما انتم شايفين كده هو لسه بيطلع بخار، يعني احنا نسويه على النار وناخده على طول ونوزعه على طبقة الكيك. فالكيكة اول ما تطلع من الفرن هنسيبها تبرد، وبعد كده نسقيها بكوباية الحليب. بعد كده نبتدي نحضر الطبقة اللي احنا هنزين بيها. تمام. اول ما تماسكت معايا وبردت، طبعا الطبقة دي كانت سخنة، بشر شوكولاتة. تجيبي حتة شوكولاتة كده او مكعب شوكولاتة وتبشريه بالمبشرة، هيديكي بشر ناعم بالشكل ده. تبتدي توزعيه على الوش، هيبقى عندك كيكة كاكاو واخدة طبقة من بودنج الشوكولاتة مع بشر شوكولاتة، طعم رهيب. القطعة من الكيكة دي هتاكليها زي الجاتو بالظبط. طعم حلو قوي، مش هتاخد معاكي وقت في التحضير، النتيجة فعلا لذيذة. والمكونات زي ما انتي شايفة كده، يعني لو حسبتيها كلها هتطلع اوفر بكتير قوي من اي كيك بتشتريه من بره. الحاجات بره بقت غالية جدا جدا، فنقدر احنا نحضرها في البيت بمكونات بسيطة، وطريقة التحضير سهلة زي ما انتوا شفتوا، والنتيجة هتطلع ان شاء الله ممتازة من ايديكم. نطلع قطعة بقى علشان نشوف الكيك عامل ازاي، ونقطع بالشوكة برضه عشان نشوف هو طري ولا لأ. وما تقلقيش خالص من كوباية الحليب دي، هتخلي الكيكة يعني طعمها في حتة تانية. نقطع بقى ونشوف. طرية جدا طرية جدا، وطبقة الشوكولاتة اللي على الوش طعمها لذيذ قوي. هنقرب اكتر، نقرب اكتر. بصوا القطعة عاملة ازاي، شكلها يفتح النفس. طعمها انا دقته طبعا، طعمها جميل جدا. جربوها مش هتندموا، طريقة سهلة هتعملوها باستمرار ان شاء الله هتعجبكم جدا. ربنا يحسن ما بين ايديكم، وكل حاجة تعملوها تطلع بطعم لذيذ. واعملوا للولاد الحاجات اللي بيحبوها، هتطلع اضمن في النتيجة، انضف طبعا علشان في البيت، مش هتبقى مكلفة خالص زي الحاجات اللي بنشتريها من بره. وبعد الظروف اللي احنا فيها وان الحاجات بقت غالية قوي، كلنا هيبقى عندنا توجه ان احنا نعمل كل حاجة في البيت. ان شاء الله لما هتجربوها هتعجبكم جدا، والسلام عليكم.